سلام كبيدات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا ربي. وكيف ما كنقول دائما، صبحكن على الخير واليمن والبركات. كيف ما كتشوفوا معايا هذا النهار، الفيديو اللي غادي نعمل اليوم ان شاء الله يكون مفيد ومستفيد. تحية للناس اللي كيقولوا لي خصك تعمل الحاجة ديال التمار، واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحاجة ديال التمار. ان شاء الله جات الساعة اللي غنشارك معكم فيها هذا التمور، هذا زراعة الفلفل. كيف ما كنقول انا دائما، مادام عطاني ربي هذا الرزيق هذا، ما شاء الله تبارك الله، كل حاجه وكيفاش تستعملت معها. وحتى هذه ان شاء الله يا ربي غنوريكم استعمال معاها كيفاش حتى هي، باش كيفاش غنزرعها، كيفاش غادي ان شاء الله يا ربي تسامر معايا في العمل ديالها، كيفاش ننقش عليها مي تكبر مي تظهر. غنشارك معكم ان شاء الله اي حاجه ديالي كنبغي نشاركها معكم. واليوم ان شاء الله جات الساعة اللي غنشارك معكم هاد احسن فلفل اللي كنفتشوا عليها بعيد المرات، كنكونوا محتاجين ليلة وكنفتشوا عليها وما كنلقاوهاش. اليوم ان شاء الله غادي نشاركها معكم. غادي نبداو ببيطه ان شاء الله. هي بيطه اللي هرست معكم، بسم الله ما شاء الله. ثم جا التليفون بعيد وما غاديش تشوفوا معايا بيطه، لهذا قربت لهنا ان شاء الله باش تشوفوا معايا بيطه. وكيف ما شفتوا معايا حليت هذه وحيدت لها الزريعه ديالها، الزريعه ديالها غنعملوها في هذه باش تجيني عاطيه شي الوان، وان شاء الله يا ربي تعطيني من الحمراء ومن الصفراء. ترى سقيتو بالماء البارح، ما سقيتوش اليوم، ودابا غادي نغطيوها ان شاء الله. غادي نقوموا بهذه العملية هذه ديال الغطاء. نحطوهاش في اشعه الشمس نيشان، نحطوها في الشمس مغربله، مثلا بين محبقات هادو هما، اولا تحت الطبلة هنايا كيف ما شفتوا معايا. المهم اشعه الشمس نيشان لا. دابا كيما شفتوا معايا عدلت البلاصة ديالها في وسط هذا الورد وهذا هاد الكرافس، عدلت البلاصة ديالها في وسط الكرافس باش ما تجيش نيشان في اشعه الشمس. عملت على الله كيف ما كنعمل اي حاجة ديالي هنا في السطح، كنعملها على الله. اي حاجة مديت يدي فيها وكنقول بسم الله وتوكلنا على الله. كذلك هذه شاركت معكم هاد الزراعة هذه، قلت عليها بسم الله توكلنا على الله، ان شاء الله ما يكون غير الخير، حتى هي تنتج وتعطيني ان شاء الله يا ربي شي رزيق، ونشارك معكم كل شيء ان شاء الله. تحية كبيرة وتحية للمشاهدين اينما كانوا، اللي كنحترم فحال اللي كنقول التعاليق ديالهم. انا سبق لي عملت داكشي اللي كيقولوا كامل، لكن ما كانوا باقيين ما التحقوا بيا. ودابا ملي ما بقيتش كنعمل داك الغرس اللي نستمتعوا منه ناكلوا منه شي حاجة، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الغرس ديالو وتشوفوا معايا كلشي ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا يا اغلى واغلى متابعين، كيف ما كنقول دائما تبعوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، تقدروا تجبروا الحاجة اللي تاخذوا منها خبره ان شاء الله. وتنفعكم المحيبقات ديالكم. كيف ما كنقول ما تجبرش فحال الصباح. تبارك الله ما شاء الله، اصوات ديال العصفور ما فيها شي ضجيج ولا شي حاجة. وصلت على النبي رسول الله. كتكون النظرة ديال الورود في الصباح ممتعة. لاحظوا معايا، لاحظوا معايا هاد المتاعه هذه كتكون ممتعة من النظرات. وكيف ما كنقول انا دائما، الورد كيفرح القلب. شوفوا معايا، الا لاحظتوا راه كيجيب واحد الفرحة كبيرة كبيرة. صلاة على النبي، صلاة على النبي. كنحاول ان شاء الله نشبر معكم كل شيء. هادو اللي عندي في الارض، هادو رتبتهم كاملين في الارض. تبارك الله ما شاء الله، وجاو مزيونين. ماشي زعما حيتاش الحاجة ديالي كنشكرها، ولكن انا كنقول داكشي اللي كاين. وكيف ما كنقول انا دائما، اللي كيحب الورد وكيحب الغرس وكيحب النظارات اللي كتجيب البهجة والسرور، ما عليه غير يتبع معايا الفيديو ديالي اليوم وياخذ منه معلومة. كيف ما شفتوا معايا هذه كاملة عندي هنايا كرافس، ومن بعد كرافس كاينه حتى طوماطيش، راهي ها هي طوماطيش. وهنا عندي شيبة تبارك الله ما شاء الله، ومع هاد الورده هادي المزيونه بزاف ما شاء الله، حتى هي غادا تبقى تيبس هاد الايامات هادي. حداها فليو وحداها هاد الطوسه هادية اللي كتخرج حتى هي الورد مخبع. هما الوريدات ديالها حتى هي مخبعه من تحت. وهنا السجاد اللي كنقول انا عندي تبارك الله قليل، لكن ملي غيكبر شوية غنحاول نبدلو، وديك التبديل ديالو قد ما كتبدلو وقد تبارك الله ما هو كيكبر وكيقوى ما شاء الله. وهنا عندي الداليه وتبارك الله الرحمن. وهنا مع هاد النعناع هذا كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا فريسة. صلاة على النبي، صلاة على النبي. حتى تقوى لي شي شبيكه ان شاء الله ونشاركها معاكم. اذا دابا ديك غلاله من نهار اللي رشيت لها ديك السماد اللي فيه الحار، ديك السماد الطبيعي، من تما ما شفتها. كدو على الله حرام، كانت كتاكل لي الورد وما كتخليهمش يطلعوا، ودابا الحمد لله ديك الورد ما بقاش كيبان كيتنكي. كيصبح الصباح كنطلع نقطع النعناع، نقطع الشيبة، نقطع اي حاجة اللي داكشي العطور، نقطع الازير، ها هو نقطع مرد الدوش، داكشي ديال الاعشاب منسمه. هي دابا مي حديتهم تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شي ريحه طالعه منهم اللي هي مزيونه بزاف. حتى هذه تبارك الله خرجت الورد ديالها. هذيك الاسم ديالها الدفيله. وهذا الورد هذا اللي معها ابيض، ما بغيتش نحيدو، حتى هو كيعمل الديكور ديالو مزيون. انا يمكن لي نحيدو نخلي غير الدفيله بوحده، ولكن حتى هو كيعمل واحد الورد اللي هو مزيون. هذه هي الشعرية اللي كنت كنتسنى الورد ديالها بالساعة والدقيقة، حيتاش كنت باقا عمري ما عرفت عليها الورد ديالها كيفاش كتخرجوا. وسبحان الله كيف هادي كيف هذيك اللي كيبس للورد هي اخرى، كيقفلوا العام عندك عاد كيبقاو يعملوا شي لعيبات ديال الورد. وانا بقيت كنعرف هادشي هذا خلال التجربة ديالي.